بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نواصلوا في هذا لا فيديو دائما مع لي زيكزيرسيس ديال لي زيكواسيون. مي في هذا لا فيديو غادي يكونوا دي زيكواسيون كيتسموا يعني مختلفين على لي فيديو الاخرين. هاد لي زيكواسيون كيتسموا دي زيكواسيون برودوي. دونك غادي ناخذوا هاد لي دو زيكزيرسيس، اكزيرسيس 1 و اكزيرسيس 2. كيمكن لك توقف لا فيديو وتبحث في هاد لي دو زيكزيرسيس ومن بعد ترجع تاخذ الكوريكسيون. Alors, nous avons l'exercice 1, résoudre les équations suivantes. On a deux équations A et B. A, équation A, 2x plus 3, entre parenthèses, le tout multiplié par x moins 1 égale à 0. Et là, ذكرنا في لي فيديو اللي قبل ولا لي زيكواسيون اللي كنا كنعرفوا من قبل ان اي ايكواسيون كتكون عندنا واحد ليكواسيون باش نبحثوا على الكوريكسيون ديال او السوليسيون ديالها باردون. كنمروا دونك عندنا لو بروميير مومبر وكتكون عندنا لو دوزيام مومبر. كنمروا بدي زيتاب. ليتاب ما قبل الاخيره اللي كنحصلوا فيها يعني كتكون عندنا ليتاب اللي كنلقاو فيها المرحله الاخيره اللي كنلقاو فيها السوليسيون. ليتاب اللي قبل منها كتكون على هذا الشكل a multiplié par x égale à b. دونك اي ايكواسيون الا قدينا نكتبوها على هاد لا فورم كتسمى ايكواسيون دو بروميير دوغري. وهاد المراحل لي زيتاب اللي كنديرو هنا دوك سوا كنديرو دي سامبليفيكاسيون سوا كنديرو دوك لي تكنيك نديرو لي كوني في جهه ولي زانكوني في جهه، يعني كنطبقوا لي ريغل ديال اون اجوت ميم مومبر او بيان اون مولتيبلي ميم مومبر، لان هادو هما لي دو زيكواسيون لي دو ريغل ديال لي زيكواسيون. بون كنحصلوا في الاخر على هادي، عاد من بعد كنديرو اكس ايكالا بي سور A, bien sûr, mais كتكون A est différent de 0. Donc, هذه هي l'équation اللي كتميز لنا les équations de premier degré. Alors, من كنمشيو لهاد l'équation ديالنا، باردون قبل ما نمر ليكواسيون ديالنا قلنا باش نوصلوا لهاد ليطاب الا كان عندنا دي بارونتيز كنحاولوا يعني نحذفوهم، كان عندنا دي فراكسيون كنحاولوا لا ميم شوز نحذفوهم بلي ميثود اللي شفنا. المهم شفنا الطريقه في لي فيديو اللي قبل. الور ملي كنجيو ليكواسيون ديالنا عندنا دي زيكواسيون مي غادي نحاولوا نفكروا اننا نرجعوها نشوفوا واش نقدروا نرجعوها بهذا الشكل هذا. الور غادي نحاولوا نحذفوا لي بارونتيز. اذا الا حذفنا لي بارونتيز غادي تكون عندنا ليكواسيون دو زيكس او كاري. الور كتكون عندنا دو زيكس او كاري بلس اكس موان 3 ايكال 0. الا حاولنا نتصرفوا بنفس الطريقه اللي مولفين كنديروا، يعني كان دوك لي غاي ولا دوك لي تكنيك نديروا لي زانكوني في واحد لو كوتي و لي كوني. دونك هادو سون دي تيرم انكوني. موان 3 سي كوني. الور غادي ناخذها في دوزيام مومبر. الور في هاد لوكا كتلاحظوا هنا كنتوقفوا ما نقدروش نكتبوها على هاد الشكل هذا. كاين اللي غادي يقول لك ربما نديروا فاكتوريزاسيون. فوالا اون بو فاكتوريزي بار اكس باردون. Alors ici on peut factoriser par x كنحصلوا على 2x plus 1 égale à 3. دونك هذه ماشي على هذا الشكل هذا باسكو عندنا 2x هنا عندنا يعني هاد الفاكتور كيحتوي على x وهنا كيكون النومبر يعني كوني. دونك هاد لي تيب ديال لي زيكواسيون ما نقدروش نكتبوها على هذا الشكل هذا. دونك هذه ما كتسماش ايكواسيون دي بروميير دوغري وانما كتسمى ايكواسيون دو سكوند دوغري. الوغ شنو هي لا ميثود باش غنلقاو لي سوليسيون؟ ما كنديروش نفس لا ميثود اللي شفنا من قبل، يعني ما كنديروش لي كوني في جهه او لي زان كوني في جهه. كنستعملوا القاعده كنحاولوا نستعملوا هاد لا ريغل هذه a فوا b ايكال 0. يعني ملي كتكون عندنا واحد ليغاليتي كيمكن لينا نحولوها لدو زيغاليتي كوم سا a égale à 0 ou b égale à 0. bien sûr ملي كيكون عندنا واحد الملتيبليكاسيون égale à 0 ضروري واحد في هاد لي دو فاكتور égale à 0 ou bien لي دو. الوغ غادي نحاولوا نطبقوا هاد لا ريغل عندنا هنايا. واش عندنا لي كونديسيون ديال هاد لا ريغل في ليكواسيون ديالنا؟ وي عندنا 0 كونديسيون ضروري تكون، وعندنا لا ملتيبليكاسيون. فوالا دونك هادو هما لي دو زيكواسيون اللي خصهم يكونوا عندنا باش نطبقوا هاد لا ريغل هادي. الوغ في واحد لو مومبر خصها يكون عندنا 0. في لو بروميير مومبر خص يكون عندنا لا ملتيبليكاسيون. شكون اللي كيلعب الدور ديال ا؟ هو دونك عندنا 2x بلس 3 هو اللي كيلعب الدور ديال ا، x موان 1 كيلعب الدور ديال بي. الوغ فين هما لي دو زيكواسيون؟ كنجيو هنا الملتيبليكاسيون كنجزئوا هاد ليكريتور لدو بارتي. دونك هاد الفاكتور الاولاني غادي يعطينا ليكواسيون الاولى وهذه غادي يعطينا ليكواسيون الثانيه وكتكون عندنا 2x بلس 3 ايكال 0 و x موان 1 ايكال 0. الوغ كنحصلوا على دو زيكواسيون دو بروميير دوغري. حولنا هاد ليكواسيون لدو زيكواسيون. الوغ نحلوا هاد لي دو زيكواسيون بالطريقه اللي مولفين كنديروها. دونك البروميير
دونك هذه عطاتنا موان 3 سور 2 دونك حولنا 3 لهذا لو مومبر ورجعت موان 3 et après on divise par 2 ou bien on ajoute moins 3 ici on ajoute moins 3 là, donc il a besoin de les règles. Donc la même chose, x égale à 1. Alors l'équation a deux solutions, admet deux solutions اللي هما 1 et moins 3 sur 2. Donc هنا خصنا ما نرتكبوش واحد الخطا كاين اللي كيمين يبغي يدير الفيريفيكاسيون ديال هاد لي دو نومبر واش فعلا هما سون دي سوليسيون، كيمشي يعوض هنا x ب 1 كيعوض هاد الاكس ب 1 وكيجي لهاد الاكس هذه كيعوضها بموان 3 sur 2. Non, mais كنمشيو نتاكدوا واش 1 سي اون فريمون سوليسيون، كنمشيو نعوضوا هنا ب 1 ولا ميم شوز هنا نعوضوا ب 1 وكنحسبوا بيان سور 1 موان 1 سي 0. دونك كيف ما بغات تكون هاد لا فالور غتكون لو برودوي ديالهم ايكالا 0. ومن نبغيو نعوضوا بموان 3 سور 2 لا ميم شوز كنجيو هنا نعوضوا بموان 3 سور 2 وهنا ايضا كنعوضوا بموان 3 سور 2 وفي الاخر كنلقاو 0. الوغ سيت ايكواسيون ادمي دو سوليسيون اللي هما موان 3 سور 2 et 1. دونك نمشيو نمروا ليكواسيون الثانيه. دونك ليكواسيون الثانيه بي x au carré moins 5x égale à 0. Donc on a au carré bien sûr donc ما غاديش نفهم مع الطريقه ديال اللي كنولفين كنديرو في بروميير دوغري، دونك هذه ماشي ديال بروميير دوغري. الوغ غادي نحاولوا نطبقوا هاد لا ريغل هذه مي لي كونديسيون ديالها ما متوفرينش. عندنا 0 في لو دوزيام وبيان في لو سكوند مومبر مزيان عندنا هاد الكونديسيون هذا، مي واش عندنا هنا لا ملتيبليكاسيون ما عندناش، عندنا لا سوستراكسيون. الوغ شنو هي لي ريغل اللي كنتحولوا بهم لا سوستراكسيون ولا من لاديسيون للملتيبليكاسيون يعني الضرب؟ كنستعملوا لي ريغل ديال الفاكتوريزاسيون. دونك عندنا x سي ان فاكتور كومان، الوغ كنحصلوا على هاد x multiplié par x moins 5 égale à 0. كنتحولوا لهاد ليكواسيون وهاد ليكواسيون كنلاحظوا عندنا فيها لا ملتيبليكاسيون. الوغ يعني عندنا الحق الان نكتبوا هاد لي دو زيكواسيون. دونك هاد لي دو زيكواسيون كنمشيو نجزئوا هاد ليكريتور ديالنا. دونك عندنا لو بروميير فاكتور كيعطينا x égale à 0، دوزيام فاكتور كيعطينا دوزيام ايكواسيون اللي هي x moins 5 égale à 0. فوالا كنحولوا هاد ليكواسيون كما قلنا لدو زيكواسيون x égale à 0. donc c'est une équation déjà عندها يعني ما غاديش تحتاج نديروا نبحثوا لها الحل، فهي يعني الا بغينا نقولوا السوليسيون ديالها هي 0. كتبقى لنا x moins 5 غادي نديروا بنفس الطريقه ناخذوا moins 5 l'autre membre كنلقاو x égale à 0 plus 5 و 0 plus 5 c'est 5. alors l'équation admet deux solutions اللي هما 0 et 5. voilà donc كيبقى لنا لا فيديو الثاني ولا ليكزيرسيس 2 كنخليوه لا سيونس الاخرى. دونك اي ميرسي.